واش بغيتي تحول الجدول ديالك من هكا لهكا، هاد الحركة الصغيرة غادي تعاونك. شوف هاد الجدول اللي معايا هنايا تيبان عادي. الا بغينا ننظمو، اول حاجة نقدروا نديروها هي نحدد الجدول كامل من contrôle A، نقلبوا على الايقونه ديال borders، ها هي الفوق، وغادي نختاروا هذه اللي هي all borders. اول ما تورك عليها غادي تشوف الفرق كي تيبان، تتولي كل خليه باينة وواضحة واسهل في القراية ديالها. ولكن الا بغيتي يبان اكثر احترافية تقدر تستعمل الالوان، ولكن ماشي بزاف، يعني تقدر تبدل اللون ديالو تردو gris ولا تردو زرق، وتقدر تزيد حتى السمك ديال الحدود، يعني تقدر تردو غليظ بزاف، تقدر تردو رقيق. هاد التغيير بسيط ولكن كيخلي اي جدول يبان احترافي، سواء في العمل، الدراسة، وحتى التقارير. الا بغيتي تتعلم Google Sheet من الصفر، اشترك معايا في القناة باش يوصلك كل جديد. وهادشي ما كان، تهلاو.